بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم. ولا يحزنك قولهم. إن العزة لله جميعا. إن العزة لله جميعا. هو السميع العليم. هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. صدق الله